دوري محترفين ودوري نجوم العراق وخابصينا، وتاليها نادي الميناء ما عنده بس 7 لاعبين متوفرين، يبدون المباراة بهاي ال7 لاعبين، ينصاب لاعب والحكم يلغي المباراة وتنتهي المباراة بفوز الشرطة بنتيجة 3-0. لا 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 لا، لا. هي مو بس اسمه دوري محترفين وبي فار، الفار من أكبر المطالب. شنو لازم يصير حتى الدوري يكون ناجح وفعلا يكون دوري محترفين؟ أول شيء وأهم شيء تقليص الفرق من 20 فريق إلى 16 فريق. إذا رئيس الاتحاد ما عنده الجرأة يقلص الفرق الى 16 فريق، فهذا يعني يسلم لي، سلم لي، مع احتراماتي له، سلم لي. ثاني شيء ميزانية خاصة لل 16 فريق. نعم، ميزانية لازم خاصة حتى يشترون بيها ملابس يلعبون بيها ومعسكرات تدريبيه، ويكون قانون كل نادي له 5 محترفين فقط. اذا طبقت هاي الشروط البسيطة اضمن لكم راح يصير عندنا دوري براسه.